السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم مكنة لحام دواسة موديل 308. النهاردة هنعمل عليها تجربة عملية على لحام الكيس البولي أمايد وهو متعبي حلبة. طبعا المكنة بتشتغل على كهرباء المنزل عادية 220 فولت. هنا بكرة وقت اللحام نقدر نعلي وقت اللحام ونوطيه على حسب خامة الكيس. هنا الفيوز بتحمي المكنة من تيار الكهرباء. هنا زرار اون واوف. هنا لندة بيان اللي هي تعرفك ان المكنة واصل لها كهرباء. وهنا اللندة الحمراء دي بتاعت وقت اللحام. مجرد ما بندوس على الدواسة اللي تحت دي اللندة دي بتنور، واما بتتفي يبقى الوقت خلص. ده حامل نقدر نعليه ونوطيه على حسب طول الكيس. هنا عرض الفك 65 سنتي، وفي متوسط 45 ومتوسط 65. هنعمل تجربة على كيس الحلبة اهو زي ما حطيناه بين الفكين. ندوس على الدواسة كده كده وقت اللحام بتاعنا خلص اهو مفهوش اي تسريب والحام شديد. شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم مكنة لحام دواسة موديل 308. يقدمها لكم محمد عبد العظيم تحت إشراف الباشمهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر.